سلام، نتمنى تكونوا مزيانين. دونك في هذا الفيديو نشوفوا واحد ليكزيرسيس في الار تي ام من الامتحان الوطني 2016 سيسيون خط 4. دونك نبداو. عندنا قال لك واحد لاكس لونغ انفيريور طونج اللي هو هذا، ها هو علاش طيب التمرين. Participe à la transmission de l'effort de serrage Fv engendré par le vérin hydraulique. Donc, il est sollicité à une contrainte de cisaillement. هاد لاكس راه كيتعرف لنا لواحد كونطرات ديال السيزيمون، يعني بحال هكا كيتقطع. دونك كنبداو sous l'action de la poulie inférieure. Il convient donc de vérifier sa résistance de cisaillement afin de lui éviter une éventuelle rupture. Pour cela, répondons aux questions. قال لك لاكس طونج راه كيتعرض لواحد السيزيمون بسبب شنو؟ بسبب هاد البوليه هادي، هاي نيميرو 19. هاد البوليه كتجرى الفوق، كطبق عليه واحد لا فورس فيغ لو هو، ها هي فورس طالعه الفوق. اين فوا كتجرى من هنا كتخليه يوقع ليه واحد السيزيمون. منين يوقع ليه السيزيمون في نظركم؟ غيوقع ليه من هنا، هاي من البلاصه اللي كاين كونتاكت بين هاد لابيس وهاد لابيس. واش يوقع ليه غير من هنا صافي؟ لا، يوقع ليه حتى من هنا بحال جوج سيميتري. دونك لا فورس كتجرى الفوق فيغ لو هو كتأثر عليه، كتخليه يوقع اكديت سيزيه من هنا ومن هنا. دونك في التمرين قال لك حنا مبغيناش يوقع ليه واحد الغيبشير. قبل ما يوقع ليه غيبشير باش نيفيتي نديرو لها ايفيتيو هاد الغيبشير، خاصنا نديرو واحد الدراسه ديال ريزيستونس دي ماتير. دونك نبداو التمرين. قال لك donner le nombre de sections de l'axe longue inférieur sollicité au cisaillement. كما قلت لكم هنا في السيزيمون بوليه هادي ملي كتجر لينا هاد الاكس هذا من الوسط راه كتاثر ليه في جوج ديال البلايص، كتخلي السيزيمون وقع فيهم هنا وهنا، وسي لوجيك. دونك نجي نومبر دو سيكسيون اللي وقع فيهم السيزيمون هما 2. قال لك كالكيلي لا سيكسيون توتال دو سوليسيتي، يعني sollicité au sixième. Bien, on considère que le diamètre de l'axe long inférieur est constant. L'étude de sa longue d'étrange égale à 44 mm. يعني هذا كامل غتعتبروه بحال شي بار اللي الديامتر ديالو راه كونستونت، ما كيتغيرش، سواء من هنا سواء خديتي من هنا سواء خديتي من هنا. نجي سيكسيون توتال اش كتقول لك؟ بما انه عندنا جوج ديال السيكسيون دوك سوليسيتي او سيسيمون، دونك نشدو جوج كندابا في السيكسيون العاديه. شنو هي السيكسيون العاديه؟ الا جبنا لنا هذا واحد الفيد كوب على هاد الشكل، راه غادي نجيو نلقاو واحد السيكسيون على هاد الطريقه، غنلقاو بلان. دونك هذا عباره على قوس، والقوس كنعرفو شنو 2 فوا المساحه ديالو ولا السيكسيون ديالو كتساوي هي بي و تي أس 2 سي كوا سي 4 تو سامبلومون. دابا نجي هادي غتختزل مع هادي غتولي هي 1 سيغ 2، دونك غتولي بي و ها هو المعلومات اللي عطاوهم لك ديترونج 44 ملم، تولي هي 47 او كاري سيغ كوا هاديك اللي كما ديفيزا مع هادي اختزلوها غتولي هي 2. دونك غنجي غادي نحسبها دابا ونشوف واش غادي تساوي ليا. انا ديجا حسبتها، غادي تساوي لي هي
3041. كما كنقول لكم في لي فيديو ماشي مهم بزاف، المهم دابا نفهمو غير البرانسيب، نقدروا نخطئو مي ماشي مشكل، ما خطئوش غير في التحويلات. اي فوالا نجيب. قالك في السؤال السي calculer le contrainte maximale de cisaillement temps maximal dans l'axe longue inférieur 30 en prenant FB égale à 122 500 نيوتن. دونك اش كتقول لنا طون ماكسيمال؟ هادي ما خصناش نبقاو نساو صافي، بما اننا كنخدمو في امتحانات صافي خصنا نبقاو نساو ديما مفكرين العلاقات نقيدهم. طون ماكسيمال كتقول لك هي لا فورس سير شنو، ماشي سير سيكسيون بوحدها، سيكسيون توتال. متفقين؟ ونجيو نحسبو اف باش عطاوها لك بالنيوتن يعني ما نحولوهاش غتبقى 122,500. سيغ كوا سيغ اس توتال، اس توتال هي اللي حسبنا هنايا 3041,06 مليمتر كار. مليمتر كار غنحولو ولا لا؟ لا، علاش؟ حيت طوماكس الوحدة ديالها هي نيوتن سيغ مليمتر او كار، دونك الفوق عندنا نيوتن وتحت عندنا مليمتر كار، دونك راه هي نيوتن سيغ مليمتر كار. نجيو نحسبو هادشي. شنو غادي يعطينا؟ غيعطينا هي 40 عفوا فاغيل شنو 272. إلا كان شي خطأ في الحساب عاودو نحسبو. فوالا ونجيو نحسبو ونجيو نكتبو هنا شنو نيوتن سيغ مليمتر، الوحدات ثم الوحدات. قالك هنا vérifie la condition de résistance dans la section sollicitée au cisaillement de l'axe long inférieur tranche y conclure sachant que son matériau a une résistance élastique au glissement REG et que le coefficient de sécurité est 5. غنفيريفيو دابا واش هاد لاكس هذا راه كيريزيستي لينا ولا لا. كيريزيستي شنو؟ السيزيمون باش مي تقطعش من هنا ومي تقطعش من هنا. نجي تو سامبلومون كنعرفو شنو بعد اول حاجه الكونديسيون دو ريزيستونس، مخصناش نبقاو نساو، راه هو طون ماكسيمال ولا الكونترانت ماكسيمال خاصها تكون انفيريور او ايكال ار بي جي. وشنو هي ار بي جي؟ ار بي جي راه هي ار او جي. ار بي جي راه هي ريزيستونس براتيك او غليسمون، و ار او جي راه هي ريزيستونس élastique او غليسمون. ار او جي سي كوا؟ سي اس اللي هو الكويفيسيون دو سيكوريتي. انا كنكتب اس صغيره بحال هكا باش متلفاش مع السيكسيون. دونك نجي شنو غندير دابا؟ نحسب ار بي جي اللي هي ار او جي قلنا سي كوا؟ سي اس ايكال كوا. هنا بدلتها باس هادي باش نبقاو غادي بنفس الشكل. ما عندك تلفكم مع لا سيكسيون. نجيو ار او جي هي 400 ميغا باسكال. واش هاد 400 غادي نحولها سيغ اس اللي هي هي كوفيسيون سيكوريتي ايكال 5. كيفاش ميغا باسكال؟ ميغا باسكال ميغا باسكال راه هو نيوتن سيغ مليمتر كار. فوالا دونك نجيو 40 ديفيزي سيغ 5 راه هي 8. غيبقى لنا واحد الزيرو نحطو هنا. وشنو هي الوحدة؟ راه هي نيوتن سيغ مليمتر كار. فوالا شنو دابا نجيو ندير؟ هو قالك واش كيريزيستي هاد لاكس، واش كيقاوم لينا السيزيمون، واش فريمون كيقاوم ولا لا. نجيو
باش كتولنا كونديسيون دو ريزيستانس كتولنا خاصنا طو ماكسيمال تكون صغار من ار بي جي. حنا طو ماكسيمال فاش جينا حسبناها لقينا هي 40. دونك 40 إلا قارناها مع ار بي جي كيفاش داير؟ فهي غير الدومي ديالها، يعني صغيرة عليها، يعني طو ماكس مال راهي موان ار بي جي. دونك هاد الشرط راه محقق، وبما انه محقق راه الكونديسيون دو ريزيستانس راه تا هو مال. va vérifier et vérifier. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا هاد التمرين هذا، نشوفكم في تمرين اخر باش نفهموا حوايج اخرى. او revoir.